مرسوم والتخطيط جاهز، الهدف مرسوم والتخطيط جاهز، المراتب والحوافز والجوائز، المراتب والحوافز والجوائز. الهدف مرسوم والتخطيط جاهز، المراتب والحوافز والجوائز، والسفر مجان متأهل وفايز، والسفر مجان متأهل وفايز بالعزيمة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نعرفوا بمنتج من المنتجات اللي كتشوفوا معنا. تبارك الله ما شاء الله. هادو المنتجات ديالي، يعني المنتجات ماشي كاملين اللي استعملت، وإنما البعض منهم منتجات اللي هي غنية ما شاء الله. نعرفوا اليوم بعرف الأسد كما كتشوفوا معنا. قلنا غادي نعرفوا اليوم ان شاء الله بعرف الاسد. وهذا عرف الاسد غني عن التعريف. نشوفوا الحبات ديالو كيف عاملين، كبسولات، وعبارة عن كبسولة. فهادو هما الحبات اللي فيه، عندهم واحد المذاق زوين. هذا هو عرف الاسد. بالنسبه للثمن ديالو والنقط ديالو خليكم معايا حتى الاخير، نعملوا الفوائد ديالو بعدا، ومن بعد نقول لكم الثمن ديالو والفوائد والنقط اللي فيه ان شاء الله. كما قلت لكم عرف الاسد هو منتج طبيعي كيتعتبر من المكملات الغذائيه اللي كتحتوي على مكونات نباتيه، وكتستخدم بشكل رئيسي لدعم الصحة العامة وتعزيز المناعة. مزيون بزاف بالنسبة للمناعة. كيستخرج من هذا المنتج، كنخرجوا منه كنخرجوه من واحد الفطر اللي هو سميتو عرف الأسد. يكون على جذور الأشجار أو على الأشجار بصفة عامة في الغابة. كنخرجوا منه هذا عرف الاسد، وسمي بعرف الاسد لانه الشكل ديالو كانه شكل عرف، هو ابيض اللون، وهو من المنتجات او الفطريات الطبيه اللي كنستعملوها في الطب او الطب البديل. المكونات ديال عرف الاسد كتضمن بشكل رئيسي عرف الاسد، فطر عرف الاسد اللي كيحتوي على مركبات مثل الهرمونات العصبيه اللي كتعزز لنا صحه الدماغ. هو كيلعب دور كبير على الدماغ، وعنده مستخلصات نباتيه كتحتوي على مكونات اضافيه مثل الاعشاب اللي كتدعم الصحه العامه، يعني كيخدم لنا حتى على المناعه. وتاثير ديالو على مستويات السيروتونين، وكذلك دعم الجهاز الهضمي. يعتقد أنه يساعد في تحسين صحة الأمعاء، هو مفيد جدا للمعدة والأمعاء، الجهاز الهضمي بصفة عامة. وكذلك الجهاز الدماغ، مثلا اللي عنده مشاكل في الأذن، اللي مشاكل في العينين بصفة عامة، فهو مفيد جدا. وباختصار كيتعتبر عرف الأسد منتج مفيد للصحة العامة، وكيتستخدم بشكل شائع في الطب البديل، كيدعم وظائف الجسم المختلفة. يعني عنده بزاف الفوائد. صدقوني أنكم إلا جربتوه، ولكن مع الاستمرارية والمتابعة إن شاء الله غتلقاو عليه تحسن بزاف. وحتى العيال اللي عندهم التوحد، الأطفال اللي كيعانيو من التوحد، من الصرع الخفيف كذلك، فهو مفيد جدا. وعرف الأسد أخيرا غادي نقول لكم الثمن ديالو. الثمن ديال العضو اللي هو 305 درهم، والنقط ديالو اللي هو 30 نقطة.
منتج رائع كيستحق التجربة. كما كتشوفوا فيه 120 حبة، كل حبة فيها يعني البواط هذه فيها 36 غرام. ما شاء الله، يعني كمية رائعة. اخوات ما تبخلوش على راسكم بهاد النعمة اللي نعم علينا الله بها. منتج طبيعي وكيعالجنا بزاف د الحاجات، ونتمناو الشفاء للاخوات اللي كياخدوا المنتجات او المكملات الطبيعيه من دي اكس ان. والله يرزق الاخوات اللي باقين ما خداوش المنتجات، نتمناو ربي يرزقهم باش يذوقوا حتى هما هذا الخير هذا. وكذلك يحتوي على فيتامينات وعلى المعادن، وكيدعم وظائف الجسم المختلفه. عنده بزاف ديال الفوائد. عندنا الفوائد ديال عرف الاسد ديال دي اكس ان. انا كنهضر بالضبط على دي اكس ان، ما كنهضرش على عرف اسد ديال يعني شي شكل اخر. انا كنهضر لانني كنثق في هذا المنتج ديال دي اكس ان، فكنهضر عليه. انا غير مسؤوله على شي منتج اخر. عنده العديد من الفوائد الصحيه اللي منها تعزيز صحه الدماغ. الناس اللي كنعانيو من القلق، من الاعصاب، من التركيز، الناس ديال الزهايمر اللي كيعانيو من النسيان، كذلك هم الناس اللي عندهم قلة الحفظ، حتى هما كيصلح لهم هذا الفطر هذا، حيث هو كيعزز لنا تحسين الذاكرة والتركيز، وكيعزز نمو الخلايا العصبية، وكذلك دعم الجهاز المناعي. كيحتوي على مضادات الأكسدة. وانتم عارفين الأكسدة شنو كدير في الجسم وشنو كيترتب عليها من أمراض، اللي كتساعد في تعزيز المناعة. وملي كتكون يعني مضادات الأكسدة، يعني كتكون عندنا مناعة في الجسم اللي كتدافع عنا على أي مرض كيدخل للذات، فهي كتحميه وكتدافع عليه. عندك اسيدي تحسين المزاج، كيحسن لنا المزاج وكيقلل من ينقص من تقليل القلق والاكتئاب. الناس اللي عندهم الاكتئاب